لازم ياخدوا بقى بالهم من الخبر اللي احنا هنقوله ماشي. دلوقتي. يلا في بينا. دراسة دلوقتي بتقول، تعال نشوف بينا يلا. دراسة صادمة، السيدات أكثر شخيرا من الرجال. على فكرة بقى الدراسة بتقول ان الستات الصغيرة هي الأكثر شخيرا. هم اللي بيشخروا اكتر من الرجالة. بصي، لأن الست بتتعب، يعني الست صراحة بتتعب أكتر من الراجل، لأن الست بيبقى عندها حاجات كتير، إن هي بتقعد يعني هي بتفكر إزاي تنكد على الراجل طول الوقت. فده كله دي حاجة بتخليها تتعب، إن هي فأكيد لما بتنام بتبقى تعبانة طبعا. طب أنت قولي لنا ايه بقى؟ الست بتشخر أكتر من الراجل؟ انا مش عرفني. لا يعني انت وجوزك بتشخري، مين اللي بيشخر اكتر؟ ما انا ما بسمعنيش. ببقى نايمة. ممكن تعملوا الموضوع اللي هو بقى تسجلي بالموبايل. فاكره هاني رمزي لما في الفيلم راح اسجل من الموبايل وبعدين تصدق انا عمري ما سالته انا بشخر ولا لا، لان انا مقتنعه ان انا ما بشخرش. أيوة، هتبقى كارثه لو قال لي ان انت بتشخري. ما هو طبيعي علشان انت بتبقي نايمه مش حاسه ايوه باللي انا ما بيحصل. بسمعنيش، بس انا بسمعه بقى. انا بسمعه. طب كويس، يبقى هو ما قالش حاجه، يبقى في حاجه غلط في الدراسه. هو في ناس بتتكلم وهي نايمه. انت منهم؟ انا بتكلم وانا نايم. بتقول ايه؟ انا اوقات كتيره جدا لما ببقى تعبان بقول حاجات مالهاش علاقه باللي حصل، بس ممكن ابقى مثلا بلمس بكلمه. يعني انا فاكر في مره مش عارف دي كان ايه علاقتها بالواقع يعني، بس انا في مره كنت نايم في وسط الاوضه، كان معايا اخويا وكان معايا مامتي. ايه نايم في وسط الاوضه دي؟ طب ما انت بتنام فين؟ في وسط الاوضه، ما هي يعني الاوضه كان فيها ناس كتير يعني، وانا طب يعني كنت في الاوضه نايم في وسط، ما انت اكيد بتنام في الاوضه. انا بنام في وسط الاوضه بقى. في وسط الاوضه فين يعني؟ على السرير في على النص؟ السرير في الاوضه يعني، بس كان في ناس تانية في ايوه ليه قلت في وسط الاوضه؟ ما هو طبيعي ان انت هتنام في الاوضه كلمه يعني. طيب. وسط الاوضه، في وسط الأوضة، في جنب الاوضه، كنت جاي في جنب الاوضه. عديها لي. وانا نايم في جنب الاوضه صحيت في مره كده فجاه، قالوا لي يعني ان انا قلت الحمد لله انا طلعت من اللؤلؤه. رحت نمت تاني. ده ايه؟ دي بتحصل كتير جدا عندي، وبتكلم بقى مع ناس مثلا واقول لهم خلاص تمام انا هاجي في الوقت الفلاني، فواضح ان في حد معايا في الفضاء انا بتكلم معاه بلغه اللي هو ليشع. في حد هو صديق يعني. ليش وليشع. ليشع صح؟ هو الناس فاكره ان ليشع وعليش قرايب. لان هي صدفه يعني، ان ليشع جت نفس الحروف بتاعت عليش، بس ده جت هي بالظبط، ملهاش. دي اكيد. والله جت كده. طب طب ما تيجي نسمع. لازم مين؟ اسمعك اللي احنا عاملينه ده. يلا بينا. يلا. ده اوركسترا الشخير الدولي. ايوه ده في الست عين اللي هي كان عندها موتوسيكل جوه ده. انت لو لقيت موتوسيكل عندك في البيت هتعمل ايه؟ لا صعب. لا صعب. لا دي الشخير ده صعب بس يعني يتعالج. بس الدراسه الصادمه قالت ايه؟ الست بتشخر اكتر من الراجل. احنا ما قلناش حاجه. ده بتشخر جامد؟ بما اني برضو ببقى نايم ومش عارف، فمراتي بتقول لي لا. تقول لك ما بتشخرش؟ لا ما بشخرش. انا زي ما قلت لك، بس انا بتكلم وانا نايم اما بكون لا، ما تعبان. انت كمان هتشخر لا، وتتكلم، لا، ده انت لا. تبقى لقطه. ما بشخرش الحمد لله.